السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في درس جديد. هادنا إن شاء الله غادي نكملو على لابارتي ديال ماشين أو كورون كونتينيو، وبالضبط غادي ندخلو لا جينيراتريس. دونك لا جينيراتريس أ إكسيتاسيون سيباري. قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات. على بركة الله، أول حاجة غادي نشوفو هي شيما إيكيفالون. دونك لي جينيراتريس سون دي ماشين كي ترانسفورم لينيرجي ميكانيك أون إنرجي إلكتريك. دونك هي واحد لا ماشين اللي كتحول لينا لينيرجي ميكانيك لاياش لينيرجي الكتريك. كما كتشوفوا هذه الشيما ايكيفالون ديالنا، كنلقاو سيركوي ديال لانديكتور الي سيباري افيك لو سيركوي ديال لاندوي. كنلقاو لانديكتور كناليمونطيه بواحد لا طونسيون، بواحد لاليمونطاسيون كونتيني، دونك اي لو كورون، وكيدوز على اترافير هاد لا بوبين ديال لانديكتور باش يكري لنا واحد الشون مانيتيك. كندوزو نشوفو السيركوي ديال لاندوي. كنلقاو اهم حاجه خصني نعرفها هو لو كورون كيكون خارج ليا. دونك لو كورون، هاد الفليش دو كورون كنلقاوه خارج، دونك الي سورتي. دونك باغ كونطخ كنلقاو في الموتور داخل. دونك اهم حاجه عندي في لا جينيراتريس هي كتفورني، كتعطيني واحد لاليمونطاسيون كونتيني. دونك واحد القضيه واحده اخرى حتى هي كنلقاو بان لا فورس الكتروموتريس كنلقاوها كبيره على لا طونسيون دو سورتي. علاش؟ كنلقى عندي واحد شيت دو طونسيون اترافير لا ريزيستانس ديال لاندوي. قبل ما ندوزو لي زيكواسيون، غادي نشوفو بان عندي واحد لاربر اللي كدور ليا ميكانيك بواحد لا سورس اكستيريور. يقد يكون موتور، يقد يكون بالريح، سا ديبو، مهم واحد لا سورس اكسترن. ندوزو لي زيكواسيون. اول حاجه غادي نشوفو سيركوي ديال لانديكتور. سيركوي ديال لانديكتور كنلقاو باغ لوا دوم كنلقاو اي ايتيغال هي لا ريزيستانس فوا لو كورون، دونك ار فوا اي. ندوزو لاندوي. دونك سيركوي لاندوي كنلقاو اي ايتيغال لوا دوم كتلقاو هي او موان ار فوا اي. دونك لي فليش مع لي فليش كنلقاو بحال دونك او هذا معاكس على حساب لو كورون طالع ليا، دونك انفيرس مع لو كورون لا طونسيون ديال لا ريزيستانس كنلقاو هي او موان ار فوا اي. دونك او ايتيغال، دونك هاد لو تيرم هذا غادي يجي لهنايا غادي يولي ليا بليس، دونك هي يو بليس ار فوا اي. يو بليس ار فوا اي. هاداكشي علاش قلنا بان او كتكون كبيره على على طونسيون دو سورتي. علاش؟ حيت عندي واحد لاشيت دو طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس ديال لاندوي. ندوزو الفونكسيونمون افيد اي ا فريكونس دو روتاسيون كونستانت. Donc l'induit de la machine entraîné par une source extérieure. Donc une source extérieure qui donne l'IA mécanique à la fréquence de rotation n, ou à la vitesse de rotation. Nous devons que la génératrice fonctionne à vide lorsqu'il ne débute aucun courant. فاش ما كتعطيني حتى كورون، وفاش ما كيكون حتى كورون هي ما كايناش لا شارج، دونك يكون ما عندي حتى لا شارج لاصقه ليا. Donc, la tension I0 mesurée directement sur l'induit de la génératrice est exactement égale à la force électromotrice. Donc, في هذه الحالة هذه A vide، فاش كنميزيريو la tension de sortie كنلقاوها est égale هي la force électromotrice. Donc, ici A vide ولا bien fonctionnement A vide كيعطيني la force électromotrice ديال la génératrice. Donc, la machine car l'intensité de courant est nulle. Il n'y a donc pas de sheet de tension. داك يكونش ما عندي واحد لا شيت دو طونسيون ديال لا ريزيستانس ديال لاندوي. نرجعوا نشوفوا ليكواسيون تاعنا اللي ديجا شفناها. كنلقاو بان اي زيرو سا فو دير ا فيد ايت ايغال هي اي زيرو موان ار فوا اي. لو كورون نيل، دونك اي زيرو ايت ايغال اي زيرو. دونك ا فيد pour mesurer la force électromotrice E. Très bien. Donc E0 est égal à I0. Caractéristique à vide. Donc غادي نشوفوا la force électromotrice en fonction ديال I E ديال le courant d'excitation avec n constant. Donc la caractéristique à vide est déterminée par une vitesse de rotation n constante et un courant I nul. Il est exprimé sur la forme suivante. شنو كنلقاو il se trace à vitesse n constante. Il nous donne la vitesse de la machine. عندنا ديجا بان E0 est égal هي k fois le flux fois اوميغا. دونك اوميغا كونستانت و k حتى هي كونستانت وخليها لو فلي. دونك غادي نشوفوا لو فلي ايت ايغال هو واحد لا كونستانت فوا لو كورون ديال ليكسيتاسيون. دونك فاش غادي نرومبلاسيها شنو تولي ليا كونستانت فوا اي فوا دو بي ان حتى هي كونستانت. دونك هاد لو تيرم كامل كونستانت، غادي يبقى ليا فاريابل واحد اللي هو اي. دونك او زيرو
بحال تقول واحد لا كونستانت جلوبال فوا اي ديكسيتاسيون. دونك لوغسك اي كخوا، فاش كنشوفو اي كخوا لو فلي تا هو كيطلع، ولا طلع ليا لو فلي حتى او زيرو حتى هي كطلع ليا. دونك كنلقاو بان او زيرو بروبورسيونيل ا لو كورون ديكسيتاسيون. كما كنشوفو كنلقاو بان في الجراف نتاعنا كنلقاو واحد لا زون لينيير اللي هي بروبورسيونيل لهاد ليكواسيون هادي. كل ما كبرت لنا اي ديكسيتاسيون كنلقاو الاو حتى هي كطلع لينا، دونك كرواسون. كنوصلوا لهاد لابارتي هادي كتسمى لابارتي ديال الساتوراسيون. هاد لابارتي ساتوراسيون واخا حتى هي تكبر في اي كيبقى او زيرو كونستونت، كتبقى ليا لا فورس الكتروموتريس كونستونت. ندوزو الكارactéristique اون شارج باش غادي نشوفو لا طونسيون دون سورسي اون فونكسيون ديالاش ديال لو كورون. دونك اي سو تراس ا فيتاس ان كونستونت اي ايت ايغال او موان ار اي. دونك ليكواسيون تاعنا الاولى ناقص ار اي بلس او، دونك غير رومبلاسينا شونجينا لومبلاسمون ديال كل وحده، غادي نوصلو ناقص ار فوا ار او غادي نرومبلاسيوها هي ك فوا ان، ك فوا لو فلي فوا ان. دونك هاد لو تيرم هذا راه كونستونت، وكنلقاو ار كونستونت غادي يبقى ليا غي اي. دونك غادي نوصلو لهاديك ليكواسيون représente واحد l'équation d'une droite y est égal à x plus b. Donc i est égal à x plus b. Donc a هي moins r, b est égal هي k fois le flux fois n. Donc غادي نحاولوا نمثلوا هاد الاخر à travers هاد l'équation هادي. كنلقاو lorsque i est égal 0 donc هي a fois 0. كنلقاو i est égal b هي k fois le flux fois n donc هي e 0. وكنلقاو كل ما كبر ليا لو كورون كنلقاو او زيرو ديمينيي لوغسكو اي اوغمونط، وهادي عاديه حيت لا شارج بحال اللي كتكبر. تري بيان. نشوفو البيلون دو بويسونس اي لو روندمون. قبل ما نشوفو البيلون دو بويسونس اي روندمون راه كاين بليزيور ايتيد بوغ لا جينيراتريس. حنا شفنا كيلكو باغ ديال هاد لي زيتيد هادو. ممكن الواحد يديرهم راسو، غير خصو يحترم كما كنقولوا كيحط واحد لو كونستانت، مثلا سوا لو كورون سوا لا فيتاس دو روتاسيون سوا لا فورس الكتروموتريس. مهم على حساب ليتيد اللي بغا يدير، واش بغيت دير اي اون فونكسيون ديال او، اي اون فونكسيون ديال لا فورس الكتروموتريس، ولا او اون فونكسيون ديال لو كورون ديال لا شارج، مهم ولا بيان ديال لاندوي. خصو يحترم وينطلق ديما من لي زيكواسيون اللي شفنا الاولى ديال هذيك الشيما ايكيفالون، لي زيكواسيون ديال شيما ايكيفالون. ندوزو دابا نشوفو البيلون دي بويسونس اي لو روندومون. اون بارتي دو لا بويسونس اللي هي ميكانيك هو لو كوبل فوا دو بي ام est consommé par suite des pertes mécaniques et pertes magnétiques. Donc عطينا او ديبار شنو عطيناها pertes ميكانيك. هاد لي بيرت ميكانيك ضروري غادي تكون ليها واحد لي فروتمون واحد فيبراسيون. هاد لي فروتمون فيبراسيون هي لي بيرت ميكانيك، وغادي تكريا لنا واحد الشو مانيتيك. دونك غادي يكون عندنا واحد لي بيرت مانيتيك فاش في لاندوي. دونك لو ريست سيتادير هي لا بويسونس الكترومagnétique. تري بيان. دونك هاد لا بويسونس الكترومagnétique شنو هي لو كوبل فوا اوميغا، هي لا بويسونس ميكانيك ونقسم منها لي بيرت كوليكتيف. دونك هاد لا بويسونس ميكانيك باس à la forme، دونك باس à la forme ميكانيك اللي هي هادي à la forme électrique. وفي التالي غادي نلقاوها بان هي او فوا اي. غادي نلقاو بان لا بويسونس الكترومagnétique هي او فوا اي، او بيان هو لو كوبل فوا 2 بي ان، ولا بيان لو كوبل فوا اوميغا. نشوفو لاربر دو بويسونس. دونك هاد لاربر دو بويسونس تقريبا شامله ليا كلشي. دونك بيان ريزومي بوغ لا جينيراتريس ا اكسيتاسيون سيباري. دونك كنشوفو لا بويسونس ابسوربي او ديبار عطيناها بيرت بويسونس ميكانيك ديالاش لاربر ديال لاندوي. تري بيان. وكنشوفو بان ليكسيتاسيون عطيناها واحد لاليمونطاسيون كونتينيو. دونك عندي جوج ديال لي بويسونس ابسوربي. دونك بويسونس ابسوربي ديال لاندوي اي بويسونس ابسوربي اكسيتاسيون. بويسونس ابسوربي ديال لاندوي كنلقاوها هي ميكانيك هو لو كوبل فوا اوميغا، ولا بويسونس ابسوربي ديكسيتاسيون كنلقاوها هي اي فوا اي، او بيان ار فوا اي او كاري حيت الكتريك. هاد لا بويسونس ابسوربي فاش غادي تدخل ليا لي دو سيركوي غادي نلقاو بيرت بار افي جول فاش ديال لانديكتور ديال ليكسيتاسيون هي ار فوا اي او كاري. وكنلقاو لي بيرت ميكانيك اي بيرت مانيتيك سو سون دي بيرت كوليكتيف. سو سون دي بيرت كوليكتيف. دونك عندي 3 بيرت ما بين لا بويسونس ابسوربي et la puissance électromagnétique. Très bien. Donc غادي ندوزو دابا الالكترومagnétique.
لا بويسونس الكترومغنيتيك قلنا هي او فوا اي و بيان هي اللي تحولت لينا من ميكانيك الكتريك، هي لو كوبل فوا دو بي ان. من بعد غادي ندوزو البيرت بار ايفي جول فاش في لاندوي اللي لقاوها هي ار فوا اي او كاري. اي فينالمون غادي نلقاو لا بويسونس ايتيل هي يو فوا اي اللي هي عباره عن بويسونس الكتريك. دونك بدينا بميكانيك وصلنا الكتريك. Très bien, غادي نديطايو شي شويه. دونك لا بويسونس ابسوربي سي une puissance composée de deux puissances, puissance mécanique ديال l'induit et puissance électrique ديال l'inducteur. دونك عندنا جوج ديال لي بويسونس. الاولى هي بويسونس ميكانيك هو لو كوبل فوا اوميغا، والثانيه هي بويسونس ديكسيتاسيون الكتريك هي يو فوا اي ولا ار فوا اي او كاري. دونك لي بيرت كوليكتيف سون دي بيرت ميكانيك اي مانيتيك. تلقاوهم بانها هي بيرت ميكانيك بليس بيرت مانيتيك، و بين كنسمو كوليكتيف و بيان كونستونت. ديجا شفنا بان هاد لا بويسونس هاد لي بيرت كوليكتيف و بيان بيرت كونستونت كنلقاوهم كنجبدوهم مناش من لي سي افيد. دونك باش الا بغينا نعرفوا لا فالور تاعهم كنشوفوا لي سي افيد. لي سي افيد كيعطيني هاد لي بيرت كوليكتيف. تري بيان. دونك هاد لا بويسونس الكترومغنيتيك هي لا بويسونس الكترومغنيتيك est égale هي E fois E ou bien هو لو كوبل fois اوميغا. ندوزو لي بيرت بار ايفي جول في لاندوي. دونك هي عادية، هي لا ريزيستونس فوا اي او كاري بير جول، لا ريزيستونس فوا لو كورون اللي دايز فيها او كاري. لا بويسونس ايتيل هي بويسونس سيستيم بويسونس الكتريك هي او فوا اي اللي كتخرج لنا فينالمون فاش بويسونس ايتيل اللي كتخرج لنا الكتريك. دونك لا بويسونس ايتيل est égal هي بويسونس الكترومغنيتيك ناقص بير جول فاش في لاندوي دابخي هذاك الدياغرام اللي شفنا ديال لاربر دو بويسونس. دونك لا بويسونس ايتيل دونك غادي نروبلاسيو لا بويسونس الكترومغنيتيك شنو هي بويسونس ابسوربي ناقص بيرت كوليكتيف. دونك هذه هي لا بويسونس الكترومغنيتيك بويسونس ابسوربي ناقص بيرت كوليكتيف، وعاد نقصوا منها بيرت جول انديكتور. دونك نقصنا منها ثلاثه ديال لي بويسونس هما هادو، هذه فيها جوج وهذه وحده، وعاد نقص منها بير جول ديالاش ديال لاندوي. دونك لو روندومون جلوبال لو روندومون جلوبال هو لا بويسونس دو سورتي على بويسونس دونطري. دونك لا بويسونس دو سورتي هي بويسونس اوتيل اللي هي عباره عن بويسونس الكتريك، ولا بويسونس ابسوربي جلوبال اللي هي لو كوبل فوا اوميغا ميكانيك زائد لا بويسونس ابسوربي ديال ليكسيتاسيون اللي عباره هي الكتريك هي اي فوا اي ديالاش ديال ليكسيتاسيون. بصيغه وحده اخرى كنلقاوها بويسونس اوتيل على بويسونس ابسوربي. بويسونس اوتيل هي بويسونس ابسوربي ناقص سيغما دو بيرت. حنا ديجا عارفين بان عندنا 4 ديال لي بيرت، بيرت كوليكتيف بيرت جول اندوي بيرت جول اكسيتاسيون. كنتمنى الشرح يكون وصل، ونتلاقاو ان شاء الله بفيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.